السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نبداو الدرس ستاتيستيك ديسكريبتيف شابتر 6 ستاتيستيك ديسكريبتيف بيفاريي أو تابل دو كونتانجونس. نبداو حاجة إن شاء الله في البرومي بارتي l'organisation des données, distribution marginale, distribution conditionnelle. وإن شاء الله في الدوزيام بارتي proportion associée à un couple de variables ou étude de deux variables quantitatives. نبداو إن شاء الله بالبرومي بارتي. غنشوف واحد المثال. Exemple, étude sur 5761 femmes de la survenue, l'accouchement prématuré et de l'exposition à des événements stressants. X, type d'accouchement, يعني عندنا la variable qualitative à deux modalités. وعندنا Y, score sur une échelle allant de 0 à 3. يعني عندنا واحد score sur l'échelle ديال stress variable quantitative discret. يعني عندنا أرقام من 0 حتى 3. يعني عندنا 0 1 2 3. يعني عندنا 4 لي فالور. Y عندنا 4 لي فالور و X عندنا جوج تاع لي موداليتي جوج. دونك عندنا الطابلو نفهمو. يعني X ا تيرم ملي تكون عندنا Y تساوي 0 عندنا 4698. عاوتاني X ا تيرم عفوا X ا تيرم Y تساوي 1 يعني 413. ملي تكون عندنا Y تساوي 1 و X ا تيرم Y تساوي جوج و X ا تيرم عطينا 250. Y تساوي 3 و ا تيرم تعطينا 197. التوتال ديال هاد لا لين تعطينا 5558. بالنسبة كذلك المثال X بريماتوري ملي يكون عندنا Y تساوي 0 165. ملي يكون عندنا Y تساوي 1 16. ملي يكون عندنا Y تساوي جوج 12. ملي يكون عندنا Y تساوي 3 عندنا 10. التوتال ديال لا لين تساوي 203. لا صوم ديال هاد الطوطو هاد الطوطو يعني 5558 نزيدو على 203 تعطينا 5761. نرجعو تاني بالنسبة لإيكغيك. إيكغيك ملي تكون عندنا نشوفو دابا لي كولون إيكغيك. إيكغيك ملي تكون عندنا 0 شكون تيتغير لنا إكس. ا تيرم تكون عندنا 4698 و بريماتوري 165. التوتال ديالهم هي 4863. بالنسبة للكولون إيكغيك تساوي 1 ا تيرم 413 بريماتوري 16 دونك 423. بالنسبة لإيكغيك كذلك جوج و إيكغيك تساوي 3. وهاد التوتال ديال هاد لي كولون الكولون الاول الكولون الثاني زائد الكولون الثالث زائد الكولون الرابع تعطينا 5761. دونك ليفيكتيف توتال ديال هاد التمرين هو 5761 هي ان لا بوبولاسيون. اول حاجه لورغانيزاسيون دي دوني. نوتاسيون on notera xi i تساوي واحد الكا لي كا موداليتي او فالور دو لا فاريابل x. on notera yi i كذلك مثلا من واحد ل n ل موداليتي او فالور دو لا فاريابل y. يعني i ديما تتغير اما من واحد ل k ولا من واحد ل n. les deux variables x y sont mesurées simultanément sur chacun des n individus de la population. Et on notera NIG, ou l'effectif, correspond au couple XI, YG. XI, YG, couple. نرجعو للتمرين. دونك NIG فين جا؟ بحال المثال 4698 هذا هو NIG، هذا هو ليفيكتيف ديالاش ملي تكون عندنا Y تساوي 0 سكور تساوي 0 وملي تكون عندنا لاكوشمون اتيرم. مثال 12 ملي تكون عندنا Y تساوي 2 سكور 2 ولاكوشمون X بريماتوري. يعني ليفيكتيف ديالها ان اي جي هي ليفيكتيف. اي جي اي بالنسبه لاكس و جي بالنسبه لاي. définition. On appelle distribution jointe des effectifs de x, y l'ensemble des informations x, i, y, g, n, i, g. Pour i من واحد ل k et g تساوي من واحد ل n. Deux autres tableaux de contingence. Représentation de la distribution jointe du couple XY. On utilise un tableau à double entrée appelé tableau de contingence. Donc, tableau de contingence, on a واحد double entrée. يعني X, Y. X, les colonnes, يتغير من واحد
تل ال، وكا لي لين اللي يتغيروا من واحد تل كا. والوسط قلنا هو اللي فيكتيف. وهاد ان 11 ما تقراش ان 11، تقرا ان واحد واحد. ان واحد الاولى يعني ان اي جي، اي جي اي تتعود لينا الى اكس واحد، وواحد جي تتعود لنا لايكغيك واحد. ليفيكتيف ديال هاد ايكغيك و اكس. هاد نمشيو عاوتاني ان كا جي. ان كا جي يعني ان كا جي يعني اي جي يعني كا تتعاود تمشي لينا اكس كا، و جي تمشي لينا ايكغيك جي. هذا هو ليفيكتيف. Exemple 12, هو le nombre des femmes ayant accouché prématurément et ayant un score est égal جوج. يعني 12 اللي قلنا هي تمشيو ليكغيك تساوي 2 سكور 2، ولكن عندنا لاكوشمون بريماتوري. ملاحظة هذه ان اي جي ليفيكتيف اللي قلنا ان اي جي ليفيكتيف، قلنا التوتال ديال ليفيكتيف هو ان اللي قريناه في الدروس السابقة هو ان. لا سوم ديال اكس اي هو ان. نورمالمون هنا ان اي جي عندنا جوج اي و جي، يعني اي تمشي لنا من واحد حتى لكا، واش قلنا و جي تمشي لنا لا سوم من واحد حتى ال. دونك لا سوم ديال اي تساوي واحد حتى لكا، ولا سوم من جي تساوي واحد حتى ال. ان اي جي تساوي ان، يعني لا سوم ديال هاد ليفيكتيف اللي تكون في الوسط كامل تساوي لنا ان. ولا بغيتو نعرفوها راه نمشيو للمثال الاول، الطابلو الاول، وغادي نجمعوا هاد 4600 190 و 413 250 197 10 12 16 165 عطينا 5761 هو ان. دابا distribution marginale. On ajoute au tableau de contingence، عندنا واحد الطابلو دو كونتانجونس غنديرو لي طوطو اون لين اون كولون، وتتسمى غنديرو لا ديستريبيسيون مارجينال. عندنا لا لين الاولى زدنا لي طوطو. لا لين الاولى عندنا اكس ان، يعني عندنا ان واحد واحد يكغيك جي، عندنا ان واحد جي يكغيك ال، عندنا ان واحد ال. دونك عندنا في التوتال ان واحد بوان. الطابلو دو كونتانجونس ردوا البال هاد النقطة. هاد النقطة هي اللي خصكم تعرفوها في الطابلو دو كونتانجونس، ديك الساعة يجيكم ساهل، لخاطش النقطة اش تعلينا هي المتغير من واحد حتى ال ولا من واحد حتى كا. يعني لا سوم من واحد حتى ال ولا من واحد حتى كا. اون فوا تكون عندنا واحد لا سوم من واحد حتى ال ولا واحد كا تعطيو تديرو فيها نقطة. دونك عندنا هاد ان واحد بوان هي يعني لا لين فيكس يعني اكس واحد، ولكن شكون تيتغير هنا لي كولون من واحد حتى ال، من واحد حتى ال هاي واحد جي ال. دونك يتغير، دونك تديرو نقطة. نمشيو هاد اكس اي عاوتاني اي اي واحد اي جي اي ال، شكون تيتغير؟ دونك اي فيكس اي فيكس لا لين، ولكن الكولون تتغير من واحد ل ال. اي فوا تتغير من واحد ل نقطة. عاوتاني كذلك مثال بالنسبة اكس كا تساوي اكس كا بوان، شكون تتغير لي كولون. نشوفو عاوتاني بالنسبة لي طوطو ديال ملي تكون عندنا لي كولون فيكس ولا لين هي اللي تتغير. اش قلنا حنا لي فيكتيف نقول ان اي جي. ملي تكون عندنا جي فيكس يعني لا كولون فيكس يكراك واحد هي واحد، ولكن اكس اي هي هي اللي تتغير. اي هي اللي تتغير من واحد حتى لكا. دونك قلنا من واحد لكا اي تغيرات، دونك تعطينا نقطة. كذلك مثال ان بوان جي هي تغيرات، تغيروا لي لين من واحد حتى لكا. ان بوان ال تغيرات من واحد حتى لكا. دونك توتال ان. علاش ميتاتنا هاد دو بوان ساهلة. نشدو هاد لي لين الاولين ان واحد بوان ان اي بوان ان كا بوان، نحطو على اليمين اش قلنا كاين دي بوان، ها هي لي بوان الاولى على اليمين. هاد النقطة الثانية ديال اي اش قلنا من واحد هي تغيرت لينا من واحد حتى لكا. اون فوا تغيرت من واحد لكا نبدا ندير نقطة أخرى. عندنا نقطة ولكن الآخر اللي حداها اي من واحد حتى لكا، دونك خاصنا نديرو نقطة. نشوفو هاد لي طوطو بالنسبة اللي كان الكولون فيكس واللي لين هما اللي تغيرو. عندنا عاوتاني ان بوان واحد ان بوان جي ان بوان ال، حطوا البوان الاولى لي فيكس، وشكون تيتغير لي لين من واحد حتى لكا حتى ال. دونك من واحد حتى ال نقطة، هكا باش لقينا ان دو بوان ساهلة. يعني لو بوان هي ملي تيتغير لنا المتغير من واحد حتى ال ولا من واحد حتى لكا. غنشوفو هنا اون مارج ا دغوات يعني في المارج على اليمين توتو اون لين يعني لي توتو ديال لي لين. La distribution de x pour chaque indice i
l'effectif NI point est le nombre total d'observations de la modalité XI, de X, quelle que soit la modalité I, de Y, c'est-à-dire NI point égal اش نبداو NIG، وعندنا جي تساوي من 1 حتى n، دونك هاد جي نعاودوها بنقطة، اش بقى لنا؟ يبقى لنا NI point total de la ligne I، total de la ligne I اللي بغينا. définition les couples XI يعني الأول مع التوتال NI point définissent la distribution marginale de la variable X. يعني شدينا لي موداليتي مع التوتال ديالها، ولا شدينا عاوتاني لي سكور مع لي توتو ديالو، تيسمى لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس، ولا كان بالنسبه لي سكور بالنسبه لي توتو لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكغيك. نشوفو اكس هي رومارك قال لك لا سوم هي قلنا قبيله عندنا ان اي بوان، و اي تتغير من واحد لكا، دونك غنزيدو واحد جوج نقطات تولي عندنا ان دو بوان، جوج نقطات دو بوان، دونك هي تساوي ان دو بوان هي ان. مثال اش دينا اكس اكس يعني عندنا لي تيرم ا تيرم يعني لاكوشمون ا تيرم و بريماتوري، ولي طوطو ديالهم هما هادو 5558 و 203، يعني لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس. الديستريبيسيون مارجينال دو اكس اش عندنا قلنا ا تيرم اكس ا تيرم بريماتوري و لي طوطو مارجينال، يعني نشدو لا مارج، عندنا لا مارج نشدو لي اكس لي موداليتي مع لا مارج ديالها لي طوطو تساوي 5761 هي ان. غنشوفو بالنسبه ل y اون مارج اون با يعني لي مارج اون با اللي لتحت طوطو اون كولون. لا ديستريبيسيون دو y pour chaque indice g l'effectif n point g est le nombre total d'observation de la modalité yg de y quelle que soit la modalité de x، c'est-à-dire n point g تساوي نرجعو تاني n i g. شكون تتغير؟ تنشوفو ديما لا سوم، شنو هي لا سوم ما بين i من واحد حتى ل يعني من واحد حتى i نعوضوها بنقطة، هي هادي total de la colonne g. définition les L couple YG virgule N point G définissent la distribution marginale de la variable Y. يعني اش شدينا Y سكور Y 0 1 2 3 مع لي طوطو ديالهم تسموهم ديستريبيسيون مارجينال دو Y. نضربو عاوتاني في رومارك ملاحظة لا سوم من واحد جي تساوي واحد ال ان بوان جي هي ان، يعني جي عندنا ان عندنا النقطة الأولى والجي تتغير لنا من واحد ل دونك نزيدو نقطة أخرى، يعني تولي عندنا ان دو بوان هي تساوي ان. عندنا واحد المثال، عندنا واحد إكغيك تساوي 0 1 2 3 إكس أتيرم، توتال ديال هاد لي كولون هو هادو، دونك لا سوم ديال هاد لي طوطو ديال لي كولون تساوي ان. ديستريبيسيون مارجينال دو إكغيك، يعني شدينا لي سكور اللي تتغير 0 1 2 3 مع ليفيكتيف ديالو التوتال، و توجور ليفيكتيف توتال هو 5761 تساوي ديستريبيسيون مارجينال دو إكغيك. دابا نشوفو كونديسيونيل، ديستريبيسيون كونديسيونيل. عندنا واحد المثال ligne 2 du tableau contingence distribution de la variable y chez les femmes ayant un accouchement prématuré. يعني غنشدو y متغير تاع السكور ديال y، ولكن بالنسبه ل x بريماتوري ماشي اتيرم، عندنا كونديسيون حنا بغينا لي بريماتوري ساشون y ساشون x، يعني y ديالها يعني لي سكور ديالها، ولكن ساشون x بريماتوري ماشي اتيرم. تنشدو هذيك 0 1 2 3 وتمشيو ليفيكتيف، ليفيكتيف هي تمشيو لي بريماتوري لا لين ديالها، وتحطو التوتال ديالها 165 16 12 10 توتال، ماشي توتال تاع ليفيكتيف توتال ان 5790 لا، تنشدو هاد ليفيكتيف ديال التوتال هادي لهذا ديال البريماتوري بوحدها 165 16 لحقاش كونديسيون عندنا هنا 165 16 12 10. Principe comportement de l'une des deux variables quand l'autre a une valeur donnée. يعني عندنا وحده والاخرى تكون عندنا ديجا عاطينا ليها. Réponse. À la ligne I du tableau de contingence, on lit la distribution de la variable y sachant que x est égal à بحيث x تساوي xi.
نوطي y وتندير واحد تخي x تساوي x i. يعني عندنا y sachant x. Définition. La distribution des observations suivant les modalités de la variable y sachant que la variable x prend la modalité xi est appelée distribution conditionnelle de y pour x égale à xi. C'est la définition ديالها. عندنا conditionnel. À la colonne G du tableau de contingence, on lit la distribution de la variable x sachant que y, d'abord l'axe c'est yg, noté x au trait y c'est yg. يعني عندنا العكس، دابا ملي عندنا x sachant y ou y sachant x. La définition عاوتاني. La distribution des observations suivant les modalités de la variable x sachant que la variable y prend la modalité yg est appelée la distribution conditionnelle de x pour y تساوي yg. يعني عندنا العكس condition. ماشي واحد مثال. Distribution conditionnelle de x sachant que la femme enceinte a subi un stress de niveau 2. يعني تكون عندنا واحد نيفو 2 y تساوي نيفو 2 يعني و نيفو 2 y تساوي 2 ولكن x كيك سوا x يعني x بغينا اللي تكون اتيرم و بريماتوري ولكن y فيكس فاش في y تساوي 2 مقبيله اش كان عندنا y ساشون x و x بريماتوري شدنا الاي لي موداليتي لي موداليتي ديالها 0 1 2 3 4 3 وبالنسبه لاكس خدينا بريماتوري يعني الكونديسيون هو بريماتوري. دابا العكس دابا عندنا اكس ساشون y تساوي 2 يعني y تنفيكسيوها في هذيك الكولون تاع جوج و اكس عندنا اتيرمو بريماتوري بجوجهم يعني الا مشينا كولون جوج غنلقاو 265 12 262. Obtention par la colonne 3 du tableau de contingence. يعني la colonne 3 لقاش الكولون الاول هو 0 الكولون الثاني هو 1 والكولون الثالث هو 2. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.